بسم الله الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد لله ذي الجلال المنعوت بصفات الكمال، والصلاة والسلام على أشرف الرسل محمد بن عبد الله، خير من اختاره الله واصطفاه وأدبه وعلمه واجتباه. أما بعد، فكلما قرأت أو سمعت أن أحدا من خير المسلمين قد استهزأ برسولنا الأمين قلت في نفسي أنى لي به حتى أمزق قلبه أو أحطم رأسه، ولكني سرعان ما أتوب إلى نفسي وأقول حتى وإن تمكنت منه ربما خرج غيره كثير في العمل. إذن وما التدبير وكيف السبيل لنصرة النبي الجليل؟ سألت أستاذي وشيخي وشكوت له همي، قال يا بني إن أفضل السبيل لنصرة النبي عليه السلام هو حبه. قلت له حبي؟ قال نعم يا ولدي، بالحب تطيع ولا تحصيه، ومن كل حادب تحميه، من حب ستبلغ الناس جميل سجاياه، وسيعرف الجميع صفاته وحسن محياه. فقلت له يا شيخ علمني كيف يكون هذا الحب؟ قال يا بني اقرأ عن حب الصحابة له في السير، وبعدها حين ستعرف الخبر. وتفقت أقلب من السيرة الصفحات أستخرج منها العبر والعظات، وشرعت وأتتبع كل حادثة تجسد لي هذا الحب، حتى عثرت على ما وقع في القلب وأثر اللب. حادثة غريبة وواقعة عجيبة، والقاص لها أبو بكر، حيث قال كنا في الحجرة وأنا عطشان جدا، فجئت بمسقط لبن فناولتها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت له اشرب يا رسول الله. يقول أبو بكر فشرب النبي عليه السلام حتى ارتويت. يا إلهي ثبت فؤادي. النبي يشرب، أبو بكر يرتوي بشرب النبي عليه السلام. قل لي بربك، هل رأيت حبا مثل هذا الحب؟ هل بين ذلعيك قلب مثل هذا القلب؟ لم أجد لهذا الحب مثيلا في الوجود، ولم أرى له في سيرة الآباء والجدود. قابلت شيخي وحدثت بما قرأت، قال يا ولدي هذا هو الحب الذي صنع الرجال، هذا هو الحب الذي بنى الأبطال. وإذا عظم في قلبك وفي قلوب الشباب صار منك ومنهم العجب والإجاب، وستكون أمتنا يا ولدي دوما في القمم، وستظل مهابة بين الأمم. فالمجد يبدأ من محمد شامخا، وبوجهه يزداد كل نهاري، والعدل لو تلقاه شخصا ناطقا لرأيته في سير الأبرار. لو صور الشرف الرفيع بهيكل مختار، نفديك بالأرواح يا علم الهدى، نفديك بالأرواح والأعمار، نفديك بالأبناء في زمن الصباح، نفديك من دكة إلى دكار. هو فجرنا، هو نورنا، هو فخرنا، هو زفرنا في البدو والحزار. فعليه صلى الله ما سطع الضياء وترنمت ورقاه بالأشعار، وعليه صلى الله ما التفت الدجاه وترددت ذكراه في الأقطار. والسلام عليكم ورحمة الله.